السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم، قناة أخبار الآن. يبدو أن تراجع النفوذ الغربي خاصة الفرنسي في منطقة الساحل، الذي كان آخر تمظهراته إعلان الرئيس الفرنسي بضغط من السلطة الجديدة في النيجر عن إنهاء الوجود العسكري والدبلوماسي في هذا البلد الإفريقي، يوفر أرضية خصبة لبعض الدول الأخرى من أجل التغلغل في المنطقة وخدمة أجندتها السياسية والاقتصادية المعلنة منها وغير المعلنة. وفي هذا السياق ألقى تقرير لمركز التفكير الأمريكي ستيمسون الضوء على الفرص التي توفرها الانقلابات الأخيرة في منطقة الساحل وتراجع النفوذ الغربي فيها لإيران لتعزيز شراكاتها الجيوسياسية ودعم اقتصادها، مشيرا إلى أن طهران ترى كغيرها من المناهضين للتوجه الغربي أن الانقلابات فرصة جيوسياسية قيمة لتعزيز علاقاتها مع إفريقيا وعلى نطاق واسع مع الجنوب العالمي. وأشار المصدر عينه إلى خطابات المسؤولين الإيرانيين في هذا الإطار، آخرهم الرئيس إبراهيم رئيسي، الذي أشاد خلال زيارته الأخيرة إلى كل من أوغندا وزيمبابوي وكينيا بمقاومة البلدان الإفريقية ضد الاستعمار باعتبارها رمزاً لصحوتها ويقظتها، مسجلاً أن طهران تربطها علاقات عميقة مع بعض الدول في منطقة الساحل، خاصة مالي وبوركينا فاسو. وفي السياق ذاته لفت التقرير إلى أن التزام المجلس العسكري الحاكم في بوركينا فاسو بإيديولوجية مناهضة للإمبريالية ووحدة إفريقيا يعكس كذلك موقف إيران المناهض للغرب، مشيرا إلى الزيارة الأخيرة لوزيرة خارجية هذا البلد الإفريقي أوليفيا روامبا إلى إيران، حيث التقت بمسؤولين إيرانيين على رأسهم رئيسي الذي أعرب عن استعداد بلاده لنقل تجاربها وإنجازاتها إلى الدول الصديقة خاصة في إفريقيا. ونقلت وكالة الأنباء الرسمية الإيرانية عن المسؤولة البوركينابية قولها إن بلادها ملتزمة بتعزيز التعاون المتبادل مع إيران، مشيرة إلى أن الدول الإفريقية بما فيها بوركينا فاسو تستمد الإلهام من مقاومة ومثابرة الثورة الإسلامية ضد الغطرسة والإمبريالية. وأشار مركز التفكير الأمريكي إلى زيارة نائب وزير الخارجية الإيراني للشؤون السياسية علي باقري إلى واغادوغو في يناير الماضي، فيما زار وزير الخارجية الإيراني نفسه مالي في العام الماضي، حيث تحدث حينها عن مكانة مالي المهمة في السياسية الخارجية لبلاده وثقته في فتح فصل جديد في العلاقات بين البلدين. وسجل المصدر عينه أن إيران إلى جانب روسيا تأملان ملء الفراغ الذي خلفه رحيل فرنسا عن المنطقة ومساعدة الجيش المالي على هزيمة الجهاديين الإسلاميين السنة، لافتاً إلى أن القيادة الإيرانية تحاول إقناع المسؤولين الماليين بالنظر إلى طهران كشريك قوي في هذا الصراع ضد الإرهاب، مستندة في ذلك إلى سجلها وتجربتها في محاربة تنظيم الدولة الإسلامية في بلاد الشام. ورغم هذه حضور البعد الإيديولوجي في أجندة إيران الخارجية في المنطقة، فإن الاقتصاد بدوره يلعب دوراً مهماً في هذه الأجندة، ذلك أنه مع العقوبات الغربية المستمرة عليها وفشلها في إحياء الاتفاق النووي، فإن طهران تتطلع إلى الشرق